شنو اليوم المطرة، شنو اليوم الدنيا. طلعت اليوم قلت خلي شو اسمه نغير جو، مطر وهاي. ليش اني خاتلة بالبيت وتعبانة، ولو صار عندي شوية رشح بسيط. طلعت بالمطر، اكو واحد معبد بالشارع، كل ما يشوفني نفس الحكاية مالته حتى ما تتغير، لا ينام لا يهيد، كل ما يشوفني: ما الله هداك علينا، ما الله هداك، شو وقت الطير هذا يوكر. اقول يعني شنو يوكر؟ ترى احنا مو زواج نعرف شنو يوكر. شو وقت يوكر هذا الطير؟ فديت ربه لو بس الله يهديه ويوكر. لا حبيبي ما يوكر الطير. تدري شو جاوبك وش اقول لك؟ انت اكيد راح تسمع الفيديو، تعرفني انت زين، اكيد راح تسمع. شوف شعري صاير بيه من المطر والصخام، عزب عين ايش يصير. تعرف شو جاوبك وش اقول لك؟ اقول لك الطير ما يوكر، ولكم غير انا العصفورة، ولكم غير انا العصفورة، وشلت غارن فالدورة، انا ترند وما اتقلد، وما حد يوصل صيتي، ما حد، بس وياي ناخذ صورة، ولكم غير انا العصفورة. شو اقول لك انت؟ انا مو تحترم نفسك. الطير ما يوكر حبيبي، ما يوكر. انا العصفورة واصعد على الغندورة والبس التنورة، ما يوكر الطير، لا تموت ما يوكر. ترى احنا مو زواج نعرف يعني شنو يوكر، بس احنا نغلس بمزاجنا. بس والله مطر الا بشدة، يوم فديت الشعر المبلل، هسه اخذ حمام والعب لعب.